صباح الخير. رجعت قصر البارون تاني عشان في 4 اسئله بتتكرر في كل الكومنتات. السؤال الاول، ايه اللون ده؟ ازاي عملتوا اللون ده وبوظتوا اللون الاصلي بتاع القصر؟ السؤال التاني، العفش اللي كان جوه، ما هو القصر ده انتوا ما استلمتوهوش فاضي، ده مش على المحاره يعني. السؤال التالت، السرداب اللي بيودي بين القصر وبين كنيسه البازيليك. والحاجه الرابعه اللي اتكررت كتير قوي، القصر ده مش بيلف، مش حتى البرج ده بيلف، في اوضه بتلف على رمان بيلي. ال4 حاجات دول هنرد عليهم دلوقتي. أنا مشرف على القصر وماجستير إدارة تراث ثقافي جامعة السوربون عن تراث هليوبوليس كله. طيب بوظتوا القصر ليه وحطيتوا اللون ده؟ لا احنا ما بوظناهوش والله، هو ده لونه. طب عرفتوا ازاي انه ده لونه؟ بنعمل كذا اختبار قبل ما نبتدي في اي عمليه ترميم، بيبقى فيه اختبارات وبيبقى فيه تحاليل وبيبقى فيه دراسات. تحاليل يعني بتشيلوا الطبقه الاساسيه؟ بالمواد الكيماويه دي بتتشال بقى الايه، طبقات ورا طبقه لحد لما بنوصل للون الاساسي اللي هو ده. بصوا الفرق بين اللون ده واللون الاساسي كان عامل ازاي. يعني احنا بنعمل مكاشف. مكشف ده يعني ان احنا بننظف العوامل التراب او العوامل التعريه اللي حصلت للقصر او التجويه اللي حصلت للقصر، بنحاول نكشف اللي هو التراب والمطر والكلام ده، بنحاول نكشف نجيب درجه اللون الاصليه للقصر وهل تم دهانه او لا. ده بالنسبه للاختبارات. كل ده كان الطبقه دي، اللون ده هنا، ده بعد لما اتكشف اهو، ده بقى الالوان الاساسيه كانت كده، فيها طوبي وفيها رمادي وفيها بيج، كل دي الالوان. التحاليل بناخد عينه من اللون وبنوديها معامل تحاليل وبتطلع لنا النتائج. يعني من التحليل ده بنقدر نعرف اللون او المكونات بتاعت مكونات اللون كمان. تمام. الدراسات اللي هي الدراسات التاريخيه والاثريه اللي احنا قمنا بيها قبل عمليه الترميم عشان نتوصل اللون ده هل ذكر في اي مصادر او لا، او بالفعل توصلنا ان هو ذكر في وثيقه فرنسيه ترجع لنفس تاريخ موجوده هنا. موجود جزء منها الصفحه اللي مكتوب فيها اللون، ان هو لونه بيرن سيانا، وان هو مكون من اكاسيد حديد واكاسيد نحاس، وان القصر البارون هو اللي اختار انه يميز اللون ده بلون مختلف. كولور اون تير دو سيان. لو جينا بجوجل وكتبنا كولور تير دو سيان، نفس اللون، نفس ده اهو صورة كمان، نفس درجة اللون اللي هو البني، نفس الدرجة. مدهنش، تم ضخ القصر بالمضخات باللون اللي هو البيرن سيانا ده، والتحاليل طلعت متوافقة تماما مع الدراسات اللي احنا قلنا بس انتوا لما عملتوه ما عملتوش رش بقى، انتوا عملتوه دهنتوه عادي؟ مش دهان، تبتين. اوكي. تبتين ده تكنيك في الترميم بدل الدهان، يعني ما بننزلش بفرشه او لا، هو بالقطنه، وبيبتدوا يبتلوا الاماكن اللي ما فيهاش. بالقطنه ده كل ده اتعمل بالقطنه؟ كل الواجهات اتعملت. واو. طب ده اللون فين بقى؟ الرمان البلي اللي القصر بيلف عليه، ولا الاوضه اللي بتلف، ولا هو فعلا طلع القصر ده من زمان جدا على فكره، من اول ما القصر اتبنى وكان بيطلع عليه ان هو بيلف، او ان هو على رمان بلي او قاعده خرسانيه او قاعده بتلف. أيوة، يعني قالوا القصر وقالوا اوضه وقالوا البرج وقالوا في كذا حاجه فعلا اتقالت، بس الحقيقه ما فيش. احنا يعني حتى قبل الدراسات اللي عملناها للترميم هنا للقصر كان في دراسات قبلها سابقه كتير، وما فيش اي دراسه قالت ان ما فيش اي رمان بلي في اي حته نهائي، ولا اي اوضه ولا البرج ولا القصر ولا اي مش انه كان في رمان بلي وانتوا بوظتوه ولا حاجه. لا القصر على فكره حوائط حامله وخرسانه مسلحه يعني مستحيل يكون بيلف. طب السرداب بقى، السرداب اللي بيودي من القصر ده لكنيسه البازيليك. طيب حضرتك عارف ان البارون مدفون تحت الكنيسه؟ مظبوط. بينزل له عن طريق سلالم كده تحت الكنيسه. صح. القصر برضو في غرفه كده. في غرفه كده؟ في غرفه تحت البدروم. غير الغرفه فيها مكاتب، غرفه تانية. في غرفه تحت البدروم. الغرفه دي الناس بقى جالها تخيلات ان ممكن يكون في سرداب موصله بالغرفه. بس هل الغرفه دي كان بيتعمل فيها ايه؟ كان فيها ايه الغرفه دي؟ مخزن في المطبخ. في ليفل، يعني في نفس ليفل المطبخ ولا في ليفل تحت المطبخ. اوكي.
فهي مخزن مش اي حاجه تانية يعني. يعني انتوا ما ردمتوش السرداب برضه؟ هو مش سرداب هو مش سرداب، هي اوضه. اصل قايل لكم حاجه وحشه عملتوها؟ طيب مش معقوله كده لا يعني. والله ما عملناش اي حاجه وحشه. طب انتوا اللي الحمد خدتوا لله. العفش. لا تم بيع محتويات القصر كله في مزاد علني 1954 بعد الثوره. اتباع القصر ومحتوياته في مزاد. المحتويات كلها اتباعت سنه 54. القصر فضي تماما من جميع الاساس اللي موجود فيه. كل العفش اتشال والتابلوهات اللي كانت موجوده، الساعات، كل شيء كان موجود في القصر اتباع سنه 54. وبعد كده القصر نفسه كقصر كمبنى اتباع لاسرتين، والاسرتين سابوه لمده 50 سنه. كانوا عايزين يعملوا فيه مشاريع او ما شابه، بس هم ما عاشوش فيه. عشان كده حصل التدهور اللي حصل للقصر ده بسبب ان هو 50 سنه كان يعني متساب، ما كانش في حد موجود. اوكي، انا عايز اسالك على حاجه بس اخيره. البرج ده البرج ده خرسان طبعا. الرسومات دي بقى اللي هي الزخارف دي دي كلها قوالب يا اما من الاسمنت يا اما من الاسمنت المسلح. دي اتعملت هنا او الخرسانه او خرسانه مسلحه. اتعملت بره واتشحنت على مصر هنا. وفي صور على فكره قديمه بتبين القصر وقدامه القوالب دي كلها موجوده. والعلم تقنيه القوالب دي من ضمن يعني كان القصر تقريبا اول قصر يستخدم التقنيه دي في مصر، اللي هو القوالب وبتتركب على واجهات القصر زي الليجو، زي قطع الليجو. اوكي ميرسي. العفو. ميرسي يا فندم، متشكر جدا. العفو. طيب انا كده خلصت. يعني اللون ده هو اللون الاصلي، يعني ممكن يعجبنا ما يعجبناش، دي قصه تانية اصلها اذواق يعني. فبس اللون هو اللون الاصلي. بالنسبه للعفش، العفش انيا با عفش، العفش فيني وفيني من زمان قوي. سرداب انيا با سرداب، برضه سرداب فيني راح خلاص من الاسطوره بتاعتنا يعني. القصر اللي بيلف، البرج اللي ورا ده اللي بيلف، الاوضه اللي بتلف، ده برضه فيني، مفيش انيا با، كله خلاص، كل اساطير واحلام الطفوله انتهت. يبقى شيء واحد بس ممكن نتجادل عليه، هل اللون ده حلو ولا اللون ده وحش؟ اللون ده بلدي، اللون ده مش بلدي، نقول زي ما احنا عايزين. بس اللون ده اصلي او مش اصلي، اعتقد الكلام فيه خلص. ده اللون الاصلي. صباح الفل.